السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتحياتي لكل متابعيني حول العالم. طبعا اليوم يا اخوان رايحين على قصة ضبع. انا هيني وصلت الكزية، وين اروح؟ اول دخلة ولا الثانية؟ شوف من هين لعند الجسر، شفت الجسر اللي فوق؟ أيوة. هاي المنطقة كلها مليانة ضباع. خنازير، خنازير يعني، خنازير هنا بالالاف. ما هو انا ممنوع الصيد يعني، هاي المشكلة. اتكثرت بس الضباع منيح كلن صغار الخنازير ولا على الفاضي. انا والله بيرهبني يا زلمة، بخوفني. معقول الضبع بيستجيش يقرب على انثى الخنزير الوالدة؟ بيقدر الهواش؟ طيب يلا اعطوني لوكس. هات لوكس. ايه هذا بعض في الحجار، بحر بحر بعض في الحجر. كيف؟ اول مرة بنشوف شغلات زي هيك. بس كعب بعض في الحجر، شايف؟ هذا ضل شد لي في العصا يعني. خربت؟ لا هذول بيجينا على احشر الفخ بس. كيف؟ احشر الفخ، ادعس عليها. ايش بدك؟ ايش جرب بدك؟ شو هذا؟ الحبل، الحبل وين؟ هات الحبل، خليه يعض الحبل. في معنا حبال وجنازير. امسك، ارجع. شو ارجع؟ استنى شوي. ما هو اذا عضه بقطعه. ارميه عليه؟ مش الشرجة ولا حطه في ثمة يعضه. دخله من العصاي. دخله من العصاي. ايوه عض عشان يلتفي وتفوت في. ايوه استنى شوي. اعطيه عضه، اعطيه عضه. خليه، ايوه حرجه حرجه. شد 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 شد. حركة شمال يمين. استنى شوي. جاهز. خليك ساكت. خلص. فك فك الفخ. لا بس نربطه. طب يلا ربطوه. يا زلمة. دشرك من الحبل، اربط لي الجنازير عليه. دير بالك. طب يلا انت خليك زغط الحبل ديال. امسك واحد يا دير بالك ايدك. لفها من ورا. ايدك، اوعى ايدك يا ابراهيم. واحد يرمي له اياها من هان، حسن. من العصاية. تحت، من العصا، بالعصا، بالعصا. هات العصاية، هات العصاية. وين العصاية؟ هاي. العصاية. العصاية، العصاية. العصاية. ايوه اسحب هذا، ولا واحد يمد ايده. لانه انطرق ايدك. يا زلمة بخوف اسنانه، بحرق اسنانه. هذا انخلع ايده بجيبه. بدك شوت؟ شد على اخر. شد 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 شد. شد، خليك زاكت انت. دير بالك جمال. هسه خليك زاكت انت عشان تمام، شادد على اخر. متأكد من هاي الجنزير. العصاية، هاي العصاية. يا عم بلزمش. بلزمش، بلزمش. تأكد من فك الفخ، فك الفخ يلا. بدك تربط رجليه؟ اكبس على الفخ. ستمة. ستمة جمال. لا لا بدك بلزمش. تشمم يا زلمة. معانا هو هو ابراهيم، ابراهيم افلت. يلا جرب. واحد يمسك. خفت خفت شد. يلا افلت اجره. يا دي اولاد. اطلع اجره. اطلع خفش اطلع. خلص ممتاز. ايوه هيك. في تب تب لما اقول لك اشرب. ارجع لورا، ارجع ارجع لكم يا انوار. بسرعة مالك بترج. ايدك زي الرجال شغالة. شد كمان كمان. شد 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 شد. اربط حبل كمان. لا لا بلزمش تب بس. مش كثير على الاخر. خوف يا زلمة. شو بدك تساوي؟ خلص يلا دفعه حمله. وجهة ما. جاهز. في شو؟ دفعة ما. لا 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 بلاش عتمة، بلاش ينخنق. بقدرش بقدرش. شدوا حبل. خلص رخي رخي العصاية.